استاذ سامي طبعا من عندي بالمحله واشرف بيه رئيس قصر الثقافه عندنا في المحله. فطبعا استاذ سامي شرفني واكرمني كرم انا يعني مش اهله، انا مش اهله، لان انا طبعا انضميت لقصر الثقافه. وبعد كده الدكتور محمد اقتدرني برضك وراى فيا شيء طيب. فيعني قلت لحضراتكم كذا حد قيمه وقامه في مجال الادب والشعر تبنوني، مش تبنوني كشاعره ولا اديبه، لا تبنوني كانسانه رأوا فيا ان انا ممكن اعمل حاجه للناس دي او للجمع يعني الجمع الطيب ده. فيا رب يجعلني عند حسن ظن حضراتكم وبس. وبشكر حضراتكم جدا. ان شاء الله انت جميله وتستاهلي كل خير يا رانيا. جميله وتستاهلي كل خير. كلنا جميعا بنعمل بالحب دايما متجمعين. مصر والوطن العربي والعالم. اينما نحتفل به الشاعر الكبير الاديب الاستاذ الدكتور محمد نجيب الجبار. ده وقته الخلاط يعني؟ خلاص ده احنا بنسافر. ما ينفعش القعده تبقى في مكان كده ابدا. إذا سرت بين الحقول وأشرفت منها على رابية وراعك فيها أو تاني صديقي إذا سرت بين الحقول وأشرفت منها على رابية وراعك فيها الجمال الغريب يدق رنين المنى الغالية وشاهدت فيها طيور الصباح ترفرف رائحة غادية وإن قابلتك فتاة الغدير على رأسها جرة خاوية تؤم بها النهر في كبرياء وفي خطوها عزة بادية تعانق على البعد فيها الضياء يذوب على شفة مغرية فتاة إذا جفزتكم تراه